يعني ضربة اثنين. اي ايه يا سيدي، تو نشوف هذايا ونقول لك. وش جديد الكبوت هذا؟ هذا شفت بلاد كبوتك. يا لاتي وين يا لاتي يا لاتي، على كيف يا تعبنا وين حتى اتاك يا حرام. عجب الله، ما لا خليها هذيا يا سيدي، تو نلبسها هنا ونخليها عندي. كبوتك ضربني. سيبه ليا، هزه لي غادي، سيبه سيبه، خليه يتنفس، راه ودفتين يا بني. ما قلني من الاول. حتى انا عجبني الكبوت هذا والله. تعرف كيفاش؟ اي برا نبدلوا، برا خوذه هذاك ولا ناخذ هذاك. لا يا اخوي، جاب لنا بالسلاح. به، انت سلفني كبوتك وانا نسلفك كبوتي، وفي تونس انت ساعة ساعة ترجع لي كبوت وانا نرجع لك كبوتك، بس الواحد يلبس زوز كبابيط في النهار. يلبس 6 ولا 7 ولا 8 كبابيط في النهار. كيفاش؟ في كل دور احنا نبدل. لا لا، تعال شوي، اسمع حق، ورد بالك الدورات راه ياسر في تونس، تمشيش تغلط، تبع حمار، شد جرتي انا، تبدا شاد جرتي وتمشي معايا ضربه ضربه. كيفاش؟ فهمت؟ اسمع، لك تقرب لتونس راهو يبدا البرد يصرف فيك من بعيد. الكون نتاعك الوي على كلايمك وتم تعدي حيده وحيده حيده وحيده. اسمع، يعرضك باب علاوه، طبس وخش وتعدى. اسمع، وبعد ما تفوت باب علاوه ديما تمشي مع حماك هاك ما تعدي. اسمع الاخضر نفسي ما بتعبس يا ابن الكلب، تعال جاي، وين ماشي من غادي؟ انا ماشي لتونس. انا تونس، انا تونس. الاخضر هذيك راهي ثنية زغوان يا هم. آو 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 آو، ما تحبس كان قدام الفطاير، نضرب لك الصباح 6 ولا 7 فطاير. 6 ولا 7 فطاير؟ 6 ولا 7. انت تتنجمهم؟ اي نعم. تحسب روحك مش جريء يا ولد. الفطيره في تونس قدرك الصغر والنظاره، تاكل كعبه تجي خير. شنو هي كعبه تجي خير؟ ايه. وشنو قدك؟ هي في الجريد قدك، في تونس قدك. انت تبدا طالع لتونس والفطيره تبدا تصغر، نبدوها بالجريد، انت طالع والفطيره تصغر، انت طالع فطيره تصغر، انت طالع فطيره تصغر، توصل تونس تبدا قدرك. عجب، مالك نوصل البنزر تقول لي تجوز 4. راهي فطيره صغيرة تلقى ملصق فيها، تلقى فيها العظام. صار كي تحب كبيرة تلقى فيها العظام. اي. وتلقى فيها العسل. وتلقى فيها الفانينيا. وتلقى فيها العظام. والفانينيا مركزه. لا، وممكن عظام كده. وملصقه من الفانينيا وفنة وفانينيا وفانينيا. الفطيره قدرك، تولي فطيره قدرك. عجب، لا خلينا نجي للصايم ونقول له اعطيني فطيره قدام. بس على تفسد السقط. اي طبعا نبدو ناكل. اي حليب انا. ها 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 ها. نعمل السبعة بالفطاير يا لا السبعة. عم كان عودوا احنا هكا حتى المطر تبدا تصب. يدي صلي على النبي. تصب الفطاير. لين تبدا الفطاير هابطة من السماء. ايوه، تبدا السماء تصفى. والفطاير تتكلع. تبدا تتكلع وتمسك وتمشي وتجي وتمشي، والفطيره اللي تتكلع هذيك اللي هنا، هذه اللي هنا، هذه اللي هنا، وهذه اللي هنا، وهذه اللي هنا، انا قلت لها وهذه اللي هنا، وهذه اللي هنا، وهذه اللي هنا، وهذه اللي هنا، وهذه اللي هنا. اسمع، انت ناكل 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 ناكل. انا بطن نعيطها في ماكلة الفطاير. يا الاخضر يا عارف، انت واللي تحارس على تونس اكثر مني انا. انت راهو وش هي هالقصة؟ والله يا حما انا حارس، ساعة ماشي للفطاير، وماشي عندي كواغط نحب نصلحها. ايه. وعندي دواء نحب نجيبك، عارفني مهسس، وعندي قضيات نحب نشتريها من غادي. واحد. كيفاش السي الاخضر؟ كيفاش السي الاخضر؟ هذا اللي ماشي لتونس تشكي على النعامه، هذا اللي ماشي تونس عاد البيت، واللي تمشي تسلع من تونس. وش بي عاد كان سلعت انا ولا انت؟ في الحجاج ولا تسلع من بيت مكة؟ هاي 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 الفجر الفجر الفجر، هاي هاي تفضل يا سعد الكريم. هاي سعد الكريم، يا سعد الكريم، يا بكر، يا سعد الكريم، يا بكر، يا سعد الكريم، يا بكر. وشافي وشافي هتضحك على ياسين، الحومة هتطيحوا عنا في التصوير، خلينا نمسوا على رواحنا، ما تحشمش تكرب علينا على الصباح. برا رقد مرقد السيدي. هاي ولا ابن عبد الحميد، برا غطي عنا على رقيب. خليتونا في اكثر. الواحد على الصباح من الصبح طلع التونسي يصبح كان على العراقيب المحش. صباح الخير يا بابا. وش هي البنجة اللي عاملين؟ لا لا بيت اخو بن عبد الحفيظ جا قال ما تطبطبوش الصباح ومشى. لا يا سيدي حضرتوش ارواح. انا حاضر وبيت في العتبة. وانت يا سي الاحمر؟ انا هاني قد قد. ما انا حتى انا عندي. هاري فيس. بيت يا بابا ما تطيش. اسمع الاخ. تو يجي منها وطلع تو يجي منها. كيف الناس كلها هيك يا ولدي برا عندنا. بالقسم الاول مشان القاضي عايش كبيركم وانتم تعالوا تطيروا النوم على القليل. يا ولدي برا قيمة، يا ولدي برا هابه. تو يجي منها يا ابن عبد الحفيظ. اوه جعابي هاني مصراتك تترجع ولا مش؟ تو كبير وصغير، اما يبقوا صحيح الناس الكل هيك سيدي ما تطبطبوش على كلنا المركز على رواحنا. الواحد حتى تطير ولا حتى من النوم. يا ولدي بجاه ربي يا اخي نطيرها لك، عندي بيك بونطو، نسالك حاجة تسالني حاجة. يا ابن عبد الحفيظ رانا نطبطبوا على خاطر ماشيين لتونس، تونس بعيدة وصعيبه، لو كان ما نمشوش تو يفكوا هالبستان ما عاد تستقي وانت تخدم انت من الناس. يا اخي اش مديني للعذابنا، اش عيوصلني نهار اثنين ثلاثة جمعه، والله لاني داري. شهر وش هي تونس؟ تونس بعيدة وعاد تمشي على جمعة ولا وش هي تونس؟ وش هي واش حترد هاك؟ خطوة اثنين تجي في تونس. عجب خطوة اثنين تجي في تونس. تجي في تونس. هات مشيت خطوتين، اعطيني باب عليهم. هات هات اعطيني باب الزين. هات هات اعطيني باب سهل. هات الباب اللي يعجبك. ما نعطيش حتى باب. هذه خطوة هذه اثنين بروت من تونس. لا تعال تعال تو نحضر، تو نحضر هي بعيدة تونس. تو تونس بعيدة. ما تكلمنيش. عبد الحفيظ ايش بيك هكا يا ولدي؟ يا اخي كي تقول مش صعيبة انت وانت وين تدري على الدنيا واش فيها انت؟ يا ابن عبد الحفيظ مكسح راسه ياسر يا ولدي. والجاب الجاب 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 بلادنا لبلاد الناس. اي وطي صوتك. الجاب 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 الراحلة للوطن. اي والجاب الجاب الجاب شط الجريدة جاب الربع سليانة. اي الجاب الجاب اللي ضار بابا نوار بالعدس مخضر. اي الجاب الجاب للي بطير تاع عريانة. الجاب الجاب اللي ضارب لها صباط بالمسامير زريط. الجاب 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 اللي رجيل تحت انا. اسمع لي تحمل بر امشي بر امشي بر امشي بر. حتى انت يا حمد ما تزعيم تمت بالكنف بن عبد الحفيظ مسكين. انت عني حرام لو كان تجي قدام البي كانت تخاف وتهرب وما تقول حتى كلمة. انا اي انت راك لو كان تقف قدام البي لما تشدك القفقف. اي لا محسوب انت هتكلم فصح سيدنا علي. اي نعم اي نعم بس لحظة. حماد حماك كيف يبدا يتكلم. اللي قاعدين يوقفوا واللي واقفين يقعدوا. دخاك يبدا يتكلم. لكن وقفتهم انت وحطيتهم انت، انا نرقدهم. فيش قاعدة كلام والله. في قاعدة وفي قواعد. ولا عاد نساعك يا راجل، يزي بلا كلام يا راجل، انت كلامك ديما غلط وما تفهم. لا انت محسوب كلامك صحيح. انا ما انت عرفتي معك. تعطي كريم اعمل ازاي؟